أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كان أمس هو اليوم 20 من شباط فبراير. يعرف هذا اليوم في الجماعة بيوم النبوءة عن المصلح الموعود. في هذا اليوم أو حوله تعقد في فروع الجماعات اجتماعات تتعلق بنبوءة المصلح الموعود. هذه نبوءة طويلة أنبأ بها المسيح الموعود عليه السلام، وهي تتحدث عن ولادة ابن وصفاته الخاصة. نشرت هذه النبوءة في 20 فبراير 1886 بصورة إعلان. جزء من الكلمات الإلهامية عن صفة الابن في هذه النبوءة هو كما يلي: سيكون ذهينا وفهيما بشكل خارق، سوف يملأ بالعلوم الظاهرة والباطنة. فبحسب ذلك رزق الله تعالى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام ابنا حاملا لهذه الصفات، اسمه ميرزا بشير الدين محمود أحمد، الذي يدعى أيضا بالمصلح الموعود. حتى الأطفال الذين يعرفون تاريخ الجماعة كما يعرفه الكبار بالطبع هم على دراية تامة بهذه النبوءة. تعقد اجتماعات للأطفال والخدام بهذا الشأن في كل مكان. كما تقول كلمات النبوءة: سوف يملأ بالعلوم الظاهرة والباطنة. نور الله تعالى ذكاءه وملأه بالعلوم. أما من الناحية الدنيوية لعل تعليمه كان ابتدائيا فقط، بل لم يكن حتى كذلك. نعم، ذهب إلى المدرسة، لكنه رضي الله عنه كتب بنفسه وأخبر بأنه لم ينجح في الامتحانات أبدا. كان ضعيفا جدا في المواد الدراسية، لكن الله تعالى جعله يقوم بأعمال علمية ودينية وإدارية بحيث يبدو حتى الكبار المتعلمين كتلاميذ المدارس أمامه، بل كأطفال صغار. إن فترة خلافته الممتدة على مدى 52 عاما تكفي دليلا على ذلك. ألقى حضرته رضي الله عنه خطابات لا حصر لها حول مواضيع عالمية مختلفة، وكتب مقالات في العلوم الدينية والقرآنية لا حدود لها.
كما ألقى خطابات وكتب ومقالات حول مواضيع دنيوية مثل السياسة الوطنية والدولية. كتب مقالات وألقى خطابات بمستوى غير عادي من الناحية التاريخية أيضا. حلل القضايا الاقتصادية والأنظمة العالمية المختلفة مثل الاشتراكية والشيوعية والرأسمالية. وأصبح أحد خطاباته لاحقا كتابا مطبوعا وهو موجود في أدبيات الجماعة. حتى في الأمور العسكرية والشؤون الحربية والمواضيع العلمية والعقلية بين أمورا علمية ومعرفية تجعل العقل البشري مندهشا. ألقى العديد من الخطابات أمام الأغيار فلم يستطيعوا إلا أن يمدحوا عمقها ومعرفتها. هذه المقالات والخطابات تغطي آلاف الصفحات، فمن غير الممكن وصف تفاصيلها في وقت قصير، بل مجرد تقديم مقدمة عنها غير ممكن. لذا سأقدم هنا كمثال بعض النماذج التي هي مجرد تعريفات. منها نظام الاقتصاد في الإسلام، النظام الجديد، بداية الخلافات في الإسلام. هذه مواضيع تذكر غالبا في الجماعة، كما سأقدم تعريفا ببعض المقالات الأخرى التي لا يعرفها الناس بوجه عام. قدم حضرته رضي الله عنه نصيحة تحت عنوان مستقبل تركيا وواجب المسلمين، وعلق على هذا الموضوع وذلك في عام 1919، أي في الفترة المبكرة من خلافته. كانت نصيحته تتلخص في ضرورة الاستفادة الكاملة من كل فرصة لوحدة الأمة في وقت كانت حكومة تركيا في خطر. قدم حضرته رضي الله عنه نصائح وتعليمات حكيمة، وكتب هذا الكتاب في 18 من أيلول 1919 من أجل وحدة المسلمين مختلفي الآراء واجتماعهم. قدم المبدأ التوجيهي وقال: في رأيي يجب أن يكون أساس هذا الاجتماع هو. طبعا كان من المقرر عقد اجتماع لدعم الحكومة التركية تحت عنوان أن عزل حكومة تسمى إسلامية أو إعطائها صبغة الولايات فعل يكرهه كل فرقة مسلمة وتشق عليها هذه الفكرة. ثم قال رضي الله عنه: توجيهي فيما يتعلق بالسلطنة التركية ومركز الإسلام الحجاز هو كما يلي: إن غيرة العرب القومية ثائرة وتنبض عروق حريتهم. بعد 1300 عام أصبحوا مرة أخرى حكاما في ديارهم، وأثبتوا حقهم وجدارتهم بحسن إدارتهم وعدلهم. لا يمكن لأي اقتراح جديد أن ينجح في هذا الشأن، ولا يمكن لأي إنسان عاقل قبوله. قدم حضرته رضي الله عنه أيضا نصيحة لمصلحة تركيا فقال: لا يمكن إنجاز أي شيء بالاجتماعات والمحاضرات فقط، ولا بجمع الأموال ونشر الإعلانات والمنشورات، بل يجب القيام بجهد منسق ينفذ في جميع دول العالم. ثم قال مستأنفا كلامه: هذا عصر علمي والناس يطلبون دليلا على كل شيء، لذلك لإنجاز هذا العمل الصعب يجب أن يكون هناك تخطيط منسق. العمل بلا فائدة ليس من عمل الحكماء. يقول سيدنا الخليفة: يجب على المسلمين اليوم أيضا التفكير في هذا الأمر. كان هذا متعلقا بالحكومة التركية في ذلك الوقت، واليوم يحتاج العالم الإسلامي والعربي أكثر من قبل إلى الانتباه إلى أن العمل لن يتم بالهتافات وعقد الاجتماعات فقط، بل يجب اتخاذ خطوات عملية.
عند شرح سبب الكراهية والبغض ضد الأتراك والإسلام، قال المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد غرس في قلوب المعادين للإسلام منذ زمن أسلافهم سوء ظن شديد تجاه الإسلام، لدرجة أنهم لا يحسبونه دينا عاديا، بل يعدونه تعليما يخرج الإنسان من دائرة الإنسانية ويجعله حيوانا، بل حيوانا متوحشا. إنهم لا يهربون من الأديان الأخرى، لكن يكرهون الإسلام بل يخافونه، أي أن المعادين للإسلام يرون أن تقدمه ليس فقط مجرد عقبة في طريق الحضارة والأدب، بل يعتقدونه أنه يقضي على الإنسانية نفسها. يقول الخليفة أيضا الله: وفي الأيام الراهنة يتم التأكيد على ذلك أكثر من ذي قبل، ففي كل مكان يشن اليمينيون والآخرون أيضا حملات كبيرة ضد الإسلام وضد المسلمين. لإصلاح هذا الوضع قدم المصلح الموعود رضي الله عنه توجيها وقال: على المسلمين أن يتوبوا عن أخطائهم ويرجعوا إلى الله تعالى، ويفهموا الإسلام بأنفسهم، ويطلعوا على حقيقته، ويطلعوا الآخرين عليها، حتى يزول هذا البلاء والإدبار الذي يحل بالمسلمين الآن. إذا لم يقوموا بتبليغ الدعوة من أجل الدين، وإن لم يقدموا للعالم هذا التعليم الفريد بحسب أوامر الله، وهذا ما حدث عمليا إذ لم يقدموا الإسلام، لذا يجب عليهم بذل بعض الجهد الآن من أجل بقائهم على الأقل. فإن أرادوا البقاء أحياء، لأن حياتهم وتبليغ الإسلام أصبحا مرتبطين بعضهما ببعض بشكل وثيق، فيجب على المسلمين اتباع هذا المبدأ اليوم أيضا، وإلا فإن العالم المعادي للإسلام سيستمر في تضييق الحصار حول الدولة الإسلامية كما هو الحال الآن. ثم ظهرت فرصة أخرى لمؤتمر لجميع الأحزاب، فقدم حضرته رضي الله عنه توجيهات تحت عنوان نظرة على خطة مؤتمر جميع الأحزاب. هذا الكتيب كتبه سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في 13 من يوليو عام 1925 لعرضه في اجتماع مؤتمر جميع الأحزاب المسلمة في الهند. كانت رغبة منسقي المؤتمر أن يشاركه إمام الجماعة الأحمدية بشخصه الكريم ويعبر عن آرائه، فكتب حضرة المصلح الموعود: إني لا أستطيع الحضور في هذا المؤتمر لعذر، إلا أني أقدم أفكاري بواسطة الإخوة الذين سيمثلونني. لقد بين حضرته في هذا الكتيب أولا تعريف الإسلام دينيا وسياسيا، وقال: هناك تعريف ديني للإسلام، وبحسبه كل امرئ مخير في تعريف الإسلام كما يحلو له، وهناك تعريف سياسي للإسلام. أما من هم المسلمون سياسيا؟ فلا يمكن أن يجيب على هذا السؤال إلا الأغيار، أعني الهندوس والمسيحيون والسيخ الذين يتعاملون مع المسلمين في حقل السياسة. ذلك أنه إذا كان أهل فرقة إسلامية أو جماعة إسلامية يؤمنون بأنهم مسلمون ويسمون أنفسهم مسلمين، فإن أهل فرقة أخرى يمكن أن يعدوهم غير مسلمين، ولكن الهندوس والسيخ والمسيحيين سوف يعاملون أهل الفرقتين معاملة واحدة في الأمور السياسية، ويتخذون ضد فرقة إسلامية نفس الإجراءات التي يتخذونها ضد الفرقة الأخرى باعتبارهما من المسلمين، لأن المصالح السياسية للمسلمين جميعا مصالح موحدة، وإذا لم يدرك المسلمون هذا الأمر فإن الأغيار سيقضون عليهم واحدا بعد الآخر، ولا يعود المسلمون إلى صوابهم إلا بعد فوات الأوان. فقدم حضرة المصلح الموعود أمام الفرق الإسلامية كلها مبدأ ذهبيا بأن يكونوا متحدين تماما في المجال السياسي، لأن الأمة إذا ما جعلت فرقا من حيث السياسة فسوف تستقطبها الأمم الأخرى. ثم قدم حضرته المصلح الموعود رضي الله عنه بعض المقترحات لنهضة الإسلام وتبليغ دعوته وتمكينه سياسيا، وقال: لا بد لتقوية الإسلام من تنظيم دعوته من أجل نشره في الهند كلها، ولا مناص من توحيد صفوف الجماعات والتنظيمات التبليغية كيفما أمكن،
لأن حياة الإسلام منوطة بتبليغ دعوته، وهذا يتطلب وضع نظام مكتمل. وأقول أنا، يقول سيدنا الخليفة، هذا الأمر قد اتسع نطاقه في العالم كله الآن. ثم يقول المصلح موعود: كما يجب للنهوض بالمسلمين إنشاء أقسام ودوائر في مجالي الصناعة والتعليم، بحيث يكون لكل قسم خطة عمل مدروسة يجب فحص مدى تنفيذها في آخر السنة. أقول: أما اليوم فقد صار هذا من واجب الدول الكبيرة وليس من واجب الإسلام. كما يجب على الفور تشكيل لجنة لدراسة تحرير المسلمين من تأثير الأقوام الأخرى ومعرفة مجالات الحياة التي عدد المسلمين الخبراء فيها قليل جدا، ثم على هذه اللجنة سد هذا النقصان. كما ركز حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه على ضرورة إنشاء بنك مسلم، وقال: لو أنشئ مصرف يتعامل بدون ربا، وهذا الأمر ممكن، فإن جماعتنا أيضا جاهزة للمساهمة فيه. كما اقترح حضرته إنشاء بيت المال وغرفة التجارة. كما حث على ضرورة أن يرفع المسلمون خصوماتهم وقضاياهم غير الجنائية إلى لجان مكونة من الحكمين من بينهم، بدلا من رفعها إلى محاكم الدولة، أي في دولة يحكمها غير المسلمين. كما حث حضرته من أجل إرساء الأمن والسلام في المجتمع على ضرورة عدم التدخل في قضايا الآخرين الدينية، وعلى التسامح وترك الآخرين ليعملوا بحسب عقيدتهم كما نعمل نحن بحسب عقيدتنا. وقال حضرته بشأن التجارة والصناعة والحرف: لقد تساهل المسلمون في حقل التجارة حتى صاروا عبيدا للهندوس في التجارة، فهناك حاجة ماسة بأن يهتم المسلمون بالتجارة والصناعة والحرف بوجه خاص. أقول: أما في زمننا هذا فإننا نرى بأم أعيننا كيف أصبحنا نحن المسلمين في حقل التجارة عبيدا لأثرياء العالم من شتى الديانات، سواء منهم اليهود والنصارى أو غيرهم. كانت الأوضاع التجارية في ذلك الوقت مثل التي نراها اليوم، حيث صرنا عبيدا للدول والتجار في العالم في مجال التجارة. وفي الأخير حث حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه على نبذ خلافاتهم وعلى الاتحاد وتوحيد الصفوف، وقال: أختم مقالي هذا بتوجيه أنظار المسلمين مرة أخرى إلى أن جهودهم وتدابيرهم كلها ستذهب سدى إذا لم يدركوا أننا بالرغم من تبادل فتاوى التكفير فيما بيننا مسلمون في نظر الأغيار، وضرر بعضنا ضرر كلنا أجمعين. لذا فيما يتعلق بالأمور السياسية علينا التغاضي عن هذه الفتاوى الدينية المتبادلة فيما بيننا، إذ لا علاقة لها بغير المسلمين. إن الإسلام لا يقول أبدا بأنه حرام عليكم العمل في الأمور السياسية مع الذين لا يعدونكم من المسلمين. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يمكنه أن يعقد المعاهدة مع اليهود ضد المشركين، فما المانع من أن يعمل الفرق الإسلامية معا من أجل النهوض بالإسلام بل لحمايته سياسيا؟ وإذا لم نتحد الآن فيكون هذا دليلا قطعيا على أن اختلافنا ليس من أجل الإسلام بل من أجل مصالحنا الشخصية ومآربنا النفسية. وقانا الله تعالى من هذه الشقاوة. أقول: هذا هو الوضع في باكستان وفي بعض البلاد الإسلامية الأخرى عموما، حيث يكفرون الأحمديين بوجه خاص مع أن كل فرقة منهم تكفر الأخرى، وهذا ما يعطي العالم غير الإسلامي انطباعا خاطئا عن الإسلام ويضر بالمسلمين. فاليوم هناك حاجة ماسة بالمسلمين دولا ومواطنين لأن يدركوا هذا الأمر. فيما يتعلق بأوضاع الهند في ذلك الوقت، عندما كانت باكستان والهند واحدة، عقد مؤتمر المائدة المستديرة وأثيرت قضية تمثيل المسلمين فيه. كانت الحكومة البريطانية قد عينت لجنة لمراجعة عملية استقلال الهند، وكان عليها إجراء هذه المراجعة كل 10 سنوات لتحديد مدى إمكانية منح أهل الهند السلطة لإدارة حكومة منفصلة. وكان الرئيس الأول لهذه اللجنة محاميا إنجليزيا يدعى السير جون سايمون.
على أي حال، استمرت المناقشات حول هذه اللجنة وقراراتها في أوقات مختلفة، وظل سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه يقدم للمسلمين نصائح مفصلة في مناسبات مختلفة ويرشدهم. وفي هذا السياق عقد مؤتمر المائدة المستديرة الذي نجد تفاصيله في تاريخنا من خلال روايات سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه. لم يكن تقرير هذه اللجنة التي شكلتها الحكومة البريطانية على مستوى توقعات أهل الهند، فلم يقبلوه. وفي ظل هذه الظروف أعلنت الحكومة عقد مؤتمر المائدة المستديرة، وكان الهدف منه جمع ممثلي بريطانيا والهند في مكان واحد ليفكروا معا في التطور السياسي للهند. فلم يلبث حضرته أن كتب مقالا لتوجيه المسلمين بهذه المناسبة، ونصحهم بنبذ الاختلافات والانقسامات الداخلية والعمل باتحاد واتفاق من أجل المصلحة القومية، إذ بهذه الطريقة فقط سيحالفهم النجاح في الحصول على حقوقهم أثناء مواجهة الأمة المعارضة، وأنه ينبغي عليهم السعي لإرسال ممثلين أكفاء إلى المؤتمر لأداء حق تمثيل الأمة فيها. كما قدم حضرته رضي الله عنه نصيحة للحكومة بأن تختار الممثلين بالتشاور مع الأحزاب السياسية حتى يقبل الناس قرارات المؤتمر برضا. في سياق حماية حقوق المسلمين قال حضرته: أعتقد أن الوقت قد حان الآن للعمل من أجل مؤتمر لجميع الأحزاب الإسلامية، إذ لم يعد كافيا مجرد نشر مطالب المسلمين. إن ذهب للاشتراك في مؤتمر المائدة المستديرة أشخاص تجاهلوا هذه المطالب، فلن تعود قرارات مؤتمر جميع الأحزاب ذات قيمة. لذا فإن الوقت الحالي هو الأنسب لتنبيه الحكومة إلى العواقب الوخيمة للاختيارات الخاطئة، وفي نفس الوقت لتوعية الجمهور بالمخاطر المترتبة عليها. ولا ينبغي التوقف حتى يتم اتخاذ قرار تمثيل المسلمين من خلال ممثليهم المنتخبين من قبلهم ومن خلال جمعياتهم السياسية الرئيسية. وقد تم أخذ هذه النصائح على محمل الجد من قبل العديد من الأوساط في ذلك الوقت، لأنها كانت تتناسب مع الظروف السائدة آنذاك. ثم كتب حضرته مقالا حول حل الوضع السياسي الذي كان سائدا في الهند آنذاك، وفي هذا المقال قدم حلولا للظروف التي كانت قائمة في ذلك الوقت. بعد فترة وجيزة من نشر تقرير لجنة سايمون السالف الذكر، قررت الحكومة البريطانية عقد مؤتمر المائدة المستديرة في لندن لمناقشة مختلف جوانب التطور السياسي في الهند ووضع خطة عمل للمستقبل. وبما أن لجنة سايمون لم تأخذ في الاعتبار بشكل كامل حقوق المسلمين، لذلك كان حضرته قلقا نحوها، وكان حريصا على ألا يتم تجاهل حقوق المسلمين في المستقبل. وعليه فقد رأى حضرته مناسبا في ذلك الوقت التعليق على تقرير لجنة سايمون وإبراز نقائصه، وتقديم حل لمشاكل الهند بحيث يتمكن جميع الأحزاب والأقوام في المستقبل أن تعيش فيها بسلام ووئام. فقال حضرته: أرى أن ارتباطي بالسياسة الوطنية لكوني رجلا دينيا ليس بنفس القدر الذي يتمتع به أولئك الذين ينشغلون ليل نهار بتلك الأمور، ومع ذلك أرى أن مسؤوليتي في تعزيز السلام والوئام أكبر، وأظن أن انعزالي عن عالم الصراعات ربما يجعلني أصل إلى جوهر العديد من القضايا بسهولة أكبر مقارنة بأولئك الذين هم منغمسون في هذا الصراع أو أصبحوا طرفا فيه. ففي هذا الوقت الذي تتركز فيه اهتمامات الناس على حل قضية الهند بسبب إعلان مؤتمر المائدة المستديرة، وكانت هذه قضية كبرى في ذلك الوقت، أرى أنه من المناسب أن أعرض أفكاري أمام غير المتحيزين من كلا البلدين. لقد قدم حضرته في تعليق هذا بحثا شاملا حول حقوق المسلمين ومطالبهم وأبرز منطقيتها،
وإلى جانب ذلك قدم حلا معقولا ومقنعا للمشكلات السياسية في الهند. تم إرسال تعليقه الشامل والمفصل على الفور للنشر باللغة الإنجليزية حتى يتمكن المشاركون في مؤتمر المائدة المستديرة من الاستفادة منه. وقد استفاد منه ممثلو المسلمين بشكل خاص، حيث تمكنوا لأول مرة من تقديم مطالبهم بشكل موحد وناجح في المؤتمر. وكانت هناك فائدة كبيرة لكتاب حضرتي في ذلك الوقت، حيث ترك ذلك تأثيرا عميقا على أصحاب الرأي في إنجلترا، مما جعلهم يعترفون بالوضع الخاص للمسلمين في الهند، وباتوا يقرون بمنطقية مطالبهم ومشروعيتها. لقد لاقى كتاب حضرته قبولا عاما في كل من الهند وإنجلترا، وقرئ باهتمام وتقدير كبيرين، وقد أشاد به العديد من السياسيين المحنكين والصحفيين بكلمات رائعة. وهناك العديد من هذه التعليقات مسجلة في تاريخ الجماعة الأحمدية. وكما قلت، إن هذا التعليق لحضرته لقي شعبية كبيرة في كلا البلدين، وتمت قراءته باهتمام بالغ، وسأقدم لكم بعض الأمثلة على ذلك. لورد ميستون الحاكم السابق لأوتر برديش يقول: أنا ممتن لكم لإرسالكم لي كتابا رائعا لزعيم الجماعة الأحمدية. هو يكتب ذلك إلى المرسل: لقد قرأت سابقا بعض أعماله الأخرى باهتمام، وآمل أن قراءة هذا الكتاب أيضا ستكون مصدرا للسعادة والفائدة لي. يقول الملازم الأول كين ووردي عضو البرلمان: أنا ممتن جدا لإرسالكم كتاب حل المشاكل السياسية في الهند لي، لقد قرأته باهتمام كبير. السير ميلكوم هيلي حاكم مقاطعة أوتر برديش وحاكم البنجاب السابق يكتب إلى إمام مسجد لندن: أنا ممتن جدا لك لإرسالك هذا الكتاب لي نيابة عن زعيم الجماعة الأحمدية. أنا على دراية جيدة بأحوال الجماعة الأحمدية، وأقدر الدور الذي تلعبه في حل القضايا المهمة في الهند. أنا واثق من أن هذا الكتاب سيكون مفيدا لي، وسأقرأه باهتمام بالغ. कहते हैं कि इस छोटी सी किताब के इरसाल के लिए, जिसमें मसला हिंद के हल के लिए अवाम जमात अहमदिया की तजावीज़ मुंदरज हैं, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। साइमन कमीशन की तजावीज़ पर यही एक मुफस्सल तनकीद ثم जो मेरी नज़र से يقول السير هون أوملر: أشكركم من أعماق قلبه لإرسالكم هذا الكتيب الصغير الذي يحتوي على اقتراحات زعيم الجماعة الأحمدية لحل قضية الهند، وإنه النقد التفصيلي الوحيد الذي اطلعت عليه على توصيات لجنة سايمون. لن أعلق على التفاصيل الواردة في هذا الكتيب، لأنه من الطبيعي اختلاف الرأي حول هذه الأمور، ولكنني أحيي زعيم الجماعة الأحمدية على الإخلاص والمنطق والوضوح الذي عبر به عن آراء جماعته. ولقد تأثرت أيما تأثير بسمو فكر حضرة ميرزا بشير الدين. ثم يقول السيد بيترسون: CSI و CIA، شكرا جزيلا لإرسال كتاب حل المشاكل السياسية في الهند. لم تتسنى لي الفرصة بعد لإنهاء قراءته، ولكنني آمل أن أنهيه في غضون أيام قليلة. ومع ذلك يبدو واضحا مما قرأته حتى الآن أن هذا العمل يمثل جهدا مثيرا للاهتمام وقيما لفهم التعقيدات الحالية، وقد تم تقديم وجهة نظر المسلمين فيه بوضوح تام. آمل أنني سألتقي بمرسل لهذا الكتاب قريبا. يقول الدكتور ضياء الدين من عليقرة: لقد قرأت كتابكم باهتمام كبير، وأطلب منكم أن تعملوا على نشره على نطاق واسع في أوروبا. ينبغي إرسال نسخة منه إلى كل عضو في البرلمان،
ونسخة إلى كل محرر صحيفة في إنجلترا. هناك حاجة لنشر هذا الكتاب في إنجلترا أكثر من الهند. لقد قدمتم خدمة عظيمة للإسلام. هذا ما يتحدث به شخص غير أحمدي، أن حضرته قدم خدمة عظيمة للإسلام. أما غير الأحمديين اليوم فيقولون بأن الأحمديين ليسوا مسلمين. السيد سيت حاجي عبد الله هارون MLA كراتشي يقول: أرى أن كتاب حل المشاكل السياسية في الهند أحد أفضل الأعمال من بين جميع الكتب التي كتبت في الهند حول السياسة. كتب العلامة الدكتور السير محمد إقبال: لقد قرأت بعض مواضع التعليق فهي رائعة وشاملة. كتبت صحيفة انقلاب الصادرة من لاهور أن السيد ميرزا قدم من خلال هذا التعليق خدمة عظيمة للمسلمين. هذا العمل الذي أنجزه السيد ميرزا كان يليق بالجماعات الإسلامية الكبرى. وكتبت جريدة السياسة من لاهور أنه بغض النظر عن الخلافات الدينية فإن العمل الذي قام به السيد ميرزا بشير الدين محمود أحمد في مجال التأليف والتصنيف يستحق كل الثناء من حيث الحجم والمنفعة. وأسلوبه في قيادة جماعته جنبا إلى جنب مع عامة المسلمين في السياسة، والمبدأ الذي بدأه ونفذه بنجاح في جماعته هو الآخر يسوق كل مسلم منصف وإنسان يقدر الحق إلى الإشادة بعظمته. الدهر يشهد بفراسته في السياسة، وقد أحرز إنجازا يستحق الثناء عليه لجمعه المسلمين ضد تقرير نهرو وتقديمه وجهة نظر المسلمين أمام لجنة سايمون، ومناقشته المدعمة بالأدلة للقضايا المعاصرة في ضوء المنظور الإسلامي، ونشره الكتب المليئة بالحجج حول حقوق المسلمين. وبقراءة الكتاب قيد المناقشة، وهو نقده لتقرير سايمون وقد كتبه باللغة الإنجليزية، يقدر القارئ مدى اتساع معرفته. إن أسلوبه في التعبير سلس ومقنع ولغته راقية جدا. هذه كانت بعض التعليقات. ثم كتب حضرته أيضا عن العلاج الذي يقدمه الإسلام للقلق العالمي الحالي، فقد ألقى محاضرات حول السلام العالمي أذكره لكم بإيجاز. فقد ألقى سيدنا المصلح الموعود الخطاب الزاخر بالمعارف في 9 أكتوبر عام 1946 في 5:30 مساء في الساحة الواسعة لشارع آرت بارك بدلهي. وحضر مئات من غير الأحمديين وغير المسلمين الكرام للاستماع إلى هذا الخطاب، فاستمعوا إلى حضرته بمنتهى الاهتمام والهدوء. ونشر هذا الخطاب لأول مرة في جريدة الفضل بتاريخ 15 أبريل عام 1961. نشرت جريدة تيج من دلهي في عددها الصادر في 14 أكتوبر عام 1946 الملاحظة التالية: قال إمام الأحمديين حضرة ميرزا بشير الدين محمود أحمد في خطابه: إن مسألة السلام قديمة قدم الإنسان نفسه، لأن لها علاقة عميقة مع الطبيعة البشرية. إذا كان تحقيقها مطلوبا فيجب القضاء على مشاعر العداوة والكراهية. المسألة ليست سياسية بل هي أخلاقية، وإذا كنا مطلعين على أوضاع خلق الله وتخلينا عن حب المال والطمع وغيره فيمكن أن تنشأ فينا مشاعر الأخوة والمحبة بدلا من الكراهية والجشع. إذا تعلمنا احترام مشاعر بعضنا البعض وطورنا في نفوسنا القدرة على التحمل فيمكن القضاء على الخلافات في العالم الديني، كما أن التسامح ضروري في الأمور الدينية، فهو بالقدر نفسه ضروري في الشؤون الدنيوية أيضا. فكانت هناك مشاكل كثيرة في ذلك العصر بين المسلمين والهندوس والمسيحيين. قال حضرته: يجب علينا تنمية روح الأخوة العالمية
من خلال قضاء على النزاعات القومية والعرقية. هذا كان تعريفا موجزا لمقاله. كتب حضرته رضي الله عنه مقالا آخر بعنوان: إن من واجبنا مساعدة الأمم المظلومة حتى لو آذونا أو ألحقوا بنا الضرر. رد فيه على اعتراض جريدة إنجليزية صادرة من دلهي القائل بأن الأحمديين يدعمون باكستان رغم أن المسلمين الآخرين لم يعاملوهم معاملة حسنة. فقد حرضت الصحيفة الأحمديين قائلة إنهم يدعمون باكستان رغم سوء معاملة المسلمين لهم، وكتبت: عندما تتشكل باكستان سيعاملهم المسلمون نفس المعاملة التي واجهوها لهم في كابول، وعندها سيطلب الأحمديون ضمهم إلى الهند. هذا ما كتبته الجريدة. فعلق سيدنا حضرة المصلح الموعود على ذلك في خطاب ألقاه بعد صلاة المغرب في 16 من مايو عام 1947 قائلا: من واجبنا مساعدة الأمة المظلومة حتى لو اضطهدونا وآذونا. وقال أيضا: سوف نتمسك بالعدل حتى لو ظلمنا العدو وأجحف في حقنا. نشر هذا الخطاب في قاديان في صورة الكتاب. في العصر الحاضر أيضا يثير البعض التساؤل: لماذا دعم سيدنا المصلح الموعود الانضمام إلى باكستان؟ ففي هذا الخطاب جواب لهم. كان المسلمون في ظروف ذلك العصر بحاجة إلى المساعدة، والجماعة دائما في الصف الأول لمساعدة المسلمين. لم ينكر حضرة المصلح الموعود أن الجماعة ستتعرض للظلم، وقال: مهما يكن من أمر فإن المسلمين في هذا العصر بحاجة إلى المساعدة، ويجب على الأحمديين دعمهم لأننا سندعم المسلمين. كان حضرته قد ألقى 6 محاضرات حول مستقبل باكستان بعد استقلالها، وكانت ال5 الأولى منها ألقيت في قاعة مينارد بلاهور، بينما ال6 ألقاها في قاعة جامعة لاهور. كانت الأولى منها الزاخرة بالمعرفة والبصيرة، ألقاها حضرته في 7 من ديسمبر عام 1947، وحضرها كبار المثقفين والمفكرين والعلماء في لاهور، وأعربوا عن إعجابهم الكبير لها. لكن حضرته لم يستطع بيان أجزاء كثيرة من المحاضرة لضيق الوقت، فأكمل بذاكرته لاحقا ونشرها للفائدة العامة في جريدة الفضل في 9 من ديسمبر عام 1947 التي كانت تصدر يوم ذاك من لاهور. قدم حضرته في هذا الخطاب المبادئ المذهبية والمقترحات والنصائح حول كيفية تطوير باكستان من حيث الثروة النباتية والزراعية والحيوانية والمعنوية. أصبحت هذه المحاضرة مشهورة جدا. عبر حضرته عن أفكار حول الدستور الإسلامي أو القانون الأساسي الإسلامي. والمحاضرة الأخيرة من سلسلة المحاضرات التي ألقاها حول مستقبل باكستان بعد الهجرة من قاديان إلى لاهور ألقاها في قاعة جامعة لاهور حول موضوع الدستور الإسلامي أو القانون الأساسي الإسلامي. نشرت هذه المحاضرة للفائدة العامة في 18 من فبراير عام 1948 في صورة كتيب، وهي موجودة في المجلد 19 من أنوار العلوم. في هذا الخطاب وضح حضرته الدستور الإسلامي وسلط الضوء على نوع الدستور الذي يجب تطبيقه في باكستان، فقال: إذا أقر المسلمون الذين سيشكلون الأغلبية الساحقة في دستور باكستان قانونا ينص على أن القوانين في أراضي باكستان ستسن للمسلمين وفقا للقرآن والسنة، ولن يسمح بسن قوانين مخالفة لهما، فرغم أن أساس الحكومة لن يكون إسلاميا بالكامل لأن ذلك غير ممكن، إلا أن طريقة عمل الحكومة ستصبح إسلامية، وسيكون قانونها المتعلق بالمسلمين إسلاميا أيضا، وهذا ما يقتضيه الإسلام. إن الإسلام لا يقول أبدا أن يطلب من الهندوس والمسيحيين واليهود أيضا العمل بالإسلام، بل هو على عكس ذلك تماما يمنح الحرية لكل دين ولكل شخص.
اليوم يقول هؤلاء الناس أن في البلد الإسلامي دستور وقانون إسلامي، ولكن في الواقع كان حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هو من بدأ وأشار بذلك أولا، والآن يمارس الظلم باسم الإسلام، في حين أن حضرته رضي الله عنه كان قد وجه إلى تطبيق التعاليم الإسلامية وصياغة الدستور وفقا لها كما ذكرت. إذا كان الأحمديون معارضين للإسلام كما يدعي المشايخ اليوم، فهل كانت هناك حاجة لهذه النصيحة والتوجيه؟ على أي حال، في الوقت الحاضر يحاول المشايخ المزعومون أن يتسلطوا على البلد. نسأل الله تعالى أن يظهر رجلا رشيدا ينقذ البلد من خططهم السيئة ويقود البلد نحو طريق التقدم. ثم هناك مقال يفيد بأن باكستان لبنة في الصرح الإسلامي الذي نسعى لإقامته في العالم. كانت هذه محاضرة ألقاها حضرته رضي الله عنه في قاعة المدينة في كويتا. ألقى حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه 6 محاضرات في لاهور حول مستقبل باكستان بعد تأسيسها مباشرة كما ذكرت، وبعد ذلك بفترة زار حضرته رضي الله عنه العديد من المدن الرئيسية الأخرى في باكستان الغربية، وعرف آلاف السكان الباكستانيين بأفكاره النيرة والبناءة حول استقرار باكستان. في حزيران يونيو 1948 زار حضرته كويتا وألقى محاضرات عامة مفيدة وملهمة للغاية، حيث وجه أهل باكستان في مواجهة التحديات الوطنية المهمة، وذكرهم بمسؤولياتهم القولية والعملية بالتفصيل، وبكلماته المليئة بالحماس والمحبة بث روحا قوية من الإيمان والعزيمة في قلوب الملايين المحزونة والمكتئبة. ألقى حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الخطاب في 4 تموز يوليو عام 1948 في قاعة المدينة بكويتا حول موضوع باكستان ومستقبلها، وقد نشر في جريدة الفضل في آذار مارس عام 1952، وكان له تأثير كبير على الناس. في سياق تقدم باكستان واستقرارها، نظمت الجماعة الأحمدية في سرغودا اجتماعا عاما في حديقة كومباني في 11 من تشرين الثاني نوفمبر عام 1949. في ذلك الوقت كان بإمكان الجماعة عقد الاجتماعات، أما الآن فلا يمكنها حتى عقد الاجتماعات التربوية. كان هذا الاجتماع متميزا لأنه للمرة الأولى قدم حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه نصائحه وتوجيهاته القيمة لآلاف الأحمديين وغير الأحمديين الذين حضروا من سرغودا وضواحيها. لقد حثهم على اتباع التعاليم الإسلامية وتقوية باكستان بأسلوب جذاب. استمع الحضور لخطابه من البداية إلى النهاية باهتمام وتركيز شديدين. وجه حضرته انتباه الناس إلى أهمية حماية باكستان والحفاظ على سلامتها قائلا: نحن أنفسنا قلنا يا ربنا ارزقنا هذا الوطن، والآن استقراره وتطويره بالشكل الصحيح في أيدينا، فإذا لم نفهم واجباتنا فسنواجه الخجل في هذه الدنيا والآخرة. سيقول الله تعالى لنا: لقد وهبت لكم هذا الوطن بناء على طلبكم لكنكم أضعتموه. واليوم هذا ما يفعله المشايخ، يضيعونه. حث حضرته رضي الله عنه لزيادة دخل باكستان جميع طبقات المجتمع على دفع ضرائبهم بأمانة، وشجع أكبر عدد ممكن من الشباب على الانضمام إلى الجيش لحماية باكستان. في تلك الأيام كان هناك نقاش في الصحف بأن حكومة باكستان لا تفعل شيئا لإقامة حكم إسلامي، مع أننا طلبنا باكستان من أجل الإسلام. وفي هذا الصدد قدم حضرته رضي الله عنه توجيهات مستنيرة، وفي النهاية قال: إن مجرد رفع الشعارات ليس علامة على نجاح أي أمة. إذا بدأ الجميع الآن في الهتاف بالتكبير، وإذا بدأ الجميع في القول لتحيا باكستان ولتهلك الهند، فلن يموت حتى فأر واحد في الهند، لن يموت شيء بمجرد الهتافات. لكن إذا بدأ الجميع في تطبيق الأمور التي ذكرتها للتو في خطابي، إذا بدأ التجار في دفع الضرائب، وتوقف الناس عن السفر بالقطار بدون تذاكر، وركز الشباب على الدراسة بدلا من إضاعة أوقاتهم في أمور تافهة، وانضم الشباب الأقوياء إلى القوات المسلحة،
وتخلى المسؤولون عن عادة الرشوة وأنجزوا كل عمل بأمانة واجتهاد، فتزداد باكستان قوة في الحياة العملية. لكن اليوم يحدث العكس أكثر من ذي قبل. ثم قال: ثم لو لم تهتفوا تحيا باكستان حتى مرة واحدة، ستكون النتيجة أن باكستان ستحيا. سواء هتفتم أم لا، ستجدون الدليل العملي على أن باكستان حية. هناك العديد من المقالات المتعلقة بالأمور العسكرية. لقد أخذت مثالا واحدا في سياق روسيا والحرب الحالية. هناك تعليق على دخول روسيا إلى بولندا خلال الحرب العالمية الثانية. عندما دخلت روسيا إلى بولندا خلال الحرب العالمية الثانية، كتب حضرة المصلح الموعود هذا المقال الذي نشر في جريدة الفضل في 21 من أيلول سبتمبر عام 1939. في هذا المقال علق حضرته على أسباب وأهداف دخول روسيا إلى بولندا، قائلا إن روسيا تريد تقسيم بولندا. نواياها لا تبدو حسنة. لقد تحالفت مع ألمانيا وتصر على إرسال قواتها إلى بولندا لتسهيل استيلاء ألمانيا على بولندا وإنهاء الحكومة البولندية دون إراقة دماء. وإذا لم ينجح هذا، فمن خلال هذه المعاهدة ستهاجم ألمانيا بولندا. إذا لم تتدخل الدول الأخرى فحسنا، وإلا ستسحق ألمانيا بولندا ويقسم كلا البلدين روسيا وألمانيا بولندا بينهما. كما سلط حضرته الضوء في هذا المقال على الأوضاع بعد هذه الحرب، وقدم نصائح مفيدة للحلفاء بناء على بصيرته وفراسته، وكانت نصائح ممتازة، لذلك نجت بولندا حينها. كانت لديه نظرة عميقة على الأوضاع الدولية أيضا كما ذكرت، وله مقالات أخرى في هذا السياق. الأدب الديني والتفاسير موجودة بأعداد استثنائية. خطب الجمعة والخطابات في الاجتماعات والمناسبات الجماعية هي كنز من العلم والمعرفة. كان التفسير الكبير في البداية في 10 مجلدات قديمة، والآن تمت إضافة المزيد إليه من ملحوظاته، فقد طبع في 15 مجلدا جديدا شرحت فيها المواضيع بتفصيل أكبر. ثم عثر في ملحوظاته تفسير سور أخرى والتي يجري مراجعتها. ربما عندما يتم نشرها ستصبح 30 مجلدا، لأنها تحتوي على 30,000 صفحة. فالوعد الذي قطعه الله تعالى في النبوءة مع حضرة المسيح الموعود عليه السلام قد تحقق في حضرة ميرزا بشير الدين محمود أحمد رضي الله عنه من كل جانب. لقد قدمت لكم الآن بضعة أمثلة. علينا أن نحاول أيضا قراءة كتبه المليئة بالعلم والمعرفة. وهناك الكثير من الأمور التي تنطبق أيضا على الظروف الحالية ويمكننا الاستفادة منها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.